شاركت في الماراثون، عمري 11 سنه. مشيت في الاول داروا لنا تمارين تاع الاحماء ومشينا وداروا السباق تاع الدراري، السباق تاع الرجال، وعاد السباق تاع الدراري اللي فحنا فيه. شفتي. اللي فحنا فيه واللي بدينا كانوا بزاف تاع الدراري وواحد ضربني وانا نطيح. الحال شفناك تعكلتي، كنتي غادي مزيان، تعكلتي وطحتي وتبعتي هنا في رجليه. كنت وكملتي. غادي مزيان وانا نطيح وكمل وتكلاسا 15. وكملت. وفي اللي فاش وصلت للوسط ضربني عاوتاني واحد الدري دفعني وانا نضرب في رجليا ويديا وانا نكمل عاوتاني وجيت انا 15. تبارك الله عليك، تبارك الله، المشاركة ديالته كانت قيمة وتبارك الله راه كان غادي يجي من الاوائل، الا انه وهو اول مرة مشاركه، اول مرة شاركتي. اول مشاركة ديالك. هي مدرسه كتقرا فيها؟ مدرسة الواحة 2. مراكش. المستوى ديالك الدراسي؟ السادس. تبارك الله عليك، شكرا.